أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم والسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على اسم محمد ورسم محمد. اللهم صل على اسم رسم قسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحاب محمد وبنات محمد وأهل محمد وأهل بيت محمد. اللهم صل على أهل محمد وآل أصحاب محمد وأزواج محمد. اللهم صل على بلد محمد وبلاد محمد ومولود محمد ومولود محمد وميلاد محمد. اللهم صل على ديانة محمد ديانة وصداقة وشرافة محمد. اللهم صل على حسن محمد وحسنات محمد. اللهم صل على حسن محمد وحسين محمد. اللهم صل على حسنين محمد. اللهم صل على فجر ظهر عصر محمد. اللهم صل على قيام محمد وطعام محمد. اللهم صل على قيام محمد وسلام محمد. اللهم صل على محمد بلد محمد في البلاد. اللهم صل على روح محمد في الأرواح. اللهم صل على جسد محمد في الأجساد. اللهم صل على قبر محمد في القبور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وآل أصحاب محمد. اللهم صل على نبي الطاهر. اللهم صل على نبي الأعلى. اللهم صل على نبي الأرفع. اللهم صل وسلم سيدنا محمدا. اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على إمام المرسلين. اللهم صل على إمام المتقين. اللهم صل على إمام الموحدين. اللهم صل على إمام
المسلمين اللهم صل على سيد الأولين اللهم صل على سيد الآخرين اللهم صل على سيد الشاكرين اللهم صل على سيد الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم المشركين